حبيبي، وصلنا لعلي كيكي. اشتغل الترند الياباني من علي كيكي. الله عليك حبيبي، الله عليك. قصدك ميكاسا حبيبي؟ حبيبي، كلها تبيعها غالي، بس علي كيكي رخيص. تعال حبيبتي، شوف سعره بكة رخيص. السلام عليكم اخوي. السلام ورحمة الله حبيبي، تفضل. حبيبي، عندك هذا الوشاح الياباني متوفر؟ اي موجود قلبي، وبلونين، وبالله الكريم راح ابيعه 1.5 فلس. حبيبي، يكون سعره مناسب لخادمتك، اذا تسوي بيها الترند تكسب بيها اجر. مو تدلل انت واختي، عندي بلونين، يا لون تريدون؟ الماروني حبيبي. شكرا حبيبي، الله يحفظك لي. خلينا نسوي ترند. اوعدني لو للموت تبقى لي صورة وصوت، العمر كله يفوت، المهم وياك لو عندي عاد. وهذا الوشاح الميكاسا خامة تركية ما يصوف الاصلي، وبيش راح ابيعه؟ لا ب 20 ولا ب 30 ولا ب 35، راح ابيع سعر القطعة ب 12,000. واسمعوا للخامة بالله الكريم الا عالمية، والكمية خير من الله. نزل يا ابو الليل.